السلام عليكم خوتي العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الصحيحة؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتوما على خير وبخير وصحة جيده. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد المسكوته، ندير واحد الكيكه غتجيب بديعه هي وراجلها ان شاء الله يا ربي هاد العشيه. وبغيت ندير واحد الكيكه في المونينكس، نطرب البيض وداكشي في المونينكس، وانتم معايا العزاز الغاليين حتى نصايبها ان شاء الله. انتم عصرت كاس الليمون، كاس الحامض، كاس الزيت، كاس السنيده، شوية قشر الحامض، الخميره، شوية الكاكاو، البيض والطحين هو هذا. وهانتوما العزاز حتى نخلطها ان شاء الله ونصايبها ونرجع معكم العزاز. وهانتوما معايا ان شاء الله يا ربي، ونطلب من الله تعالى وتبارك تدعمونا شوية وتزيدوا بينا لقدام، والله يجازيكم بخير والله يكبر بكم والله يخطيكم علينا، وبفضلكم وفضل الله تعالى وتبارك باش الناس واقفة وكل شيء واقف بفضل الله وفضل المشاهدين وفضل خوتنا المسلمين داخل الوطن وخارج الوطن. وتبارك الله عليكم العزاز الغاليين والله يخطيكم علينا. هانتوما العزاز انا طربت هذا الخليط، غنخوي في البانيو ان شاء الله باش ندير عليه الطحين. شفتوها هو وغادي نخوي الطحين ان شاء الله ونخلطو عاوتاني. ومن حيت راني غير بوحديتي كنصور ما كاينش شي واحد معايا، ومن بعد نرجع معكم العزاز وتبارك الله عليكم. بسم الله. هانتوما خوتي، بسم الله. هانتوما خوتي ها هي درتها وزوقتها بشوية الكاكاو. يلا خليكم معايا حتى نطيبها ان شاء الله ونرجع لعندكم وتبارك الله عليكم. هانتوما ها الجريدة ديالنا اخوتي، ديك في اليوم مسكين مات كاع كله، واش قتلو ديك الحبق اللي نايض ديك البانيو ولا ما نعرف. هذيك الاقامة حتى هي فيها الحبق نيت نايض، كلهم ناض فيهم الحبق، طاحت الزريعه وناض هذيك الشيبة كما شفتوا. هذا الحبق انا كنموت على شي حاجة سميتها الحبق اخوتي، كنموت عليهم، راه ما كيخطاونيش ديما دايراهم. ونتمنى من الله تعالى وتبارك يعجبكم هذا المنظر وتبارك الله على العزاز الغاليين. وهانتوما هاد الداليه هي هبطات من عند الجار لهنايا، من عند جاري هبطات هنا. غادي ندير لها ان شاء الله هنايا واحد الشبكة د الحديد ونلاقيها مع السرجم ونخليها دير لنا الضليله هنايا. تبارك الله عليكم العزاز الغاليين. وهاد الزنقة ديالي كما شفتوها نتوما كتشوفوا البنات، نتوما خوتي كلشي تبارك الله خضر، كلشي منعنع. هاد الحمضه ديال الجار ها هي قدامي هنايا. ايوا تبارك الله عليكم العزاز. كاين هاد التفاح رخيص وجبنا نديرو في الاخير بس صافي. ندردو نديرو في الفريغو كما بغاو العصير نهزوه ونديرو في الفريغو. انا عصرت الحامض ها هو عصرتو باش نديرو له، عصرت جوج حامضات ودابا غادي نغطيه ان شاء الله ونديرو في الفريغو ونخليه كنوقف عليه ونلقاه ان شاء الله يا ربي. كينفعني العصير هكا مع البنان مع الشهديه مع الحامض، خوتي الا كينفع. ايوا هادشي اللي عطا الله العزاز الغاليين، وخليكم معنا حتى النهاية ان شاء الله وتبارك الله عليكم العزاز. نتوما خوتي غندير شوية د العصير، نقيت شوية ديال التفاح كما شفتوها هو، ندير هنا التفاح والليمون والكاكي والبنان، ودايره طرف د الحامض. ودابا غادي نخويلو سنيده ان شاء الله. باش يطلق، حيت البنان والكاكي كان عندي في الفريغو، خويلو الماء باش يطلق وغادي نطحنو ان شاء الله يا ربي. ها هو حتى نطحنو ان شاء الله عاوتاني ونصفيه ونرجع لعندكم. ها العصير ديالي خوتي. هاد الغراف حتى تجي بديعه وراجلها ان شاء الله. هذا غادي نديرو في شي قرعه، والغراف غنديرو في الثلاجة حتى يجيو ان شاء الله يا ربي، وهانتوما معنا. وديك الساعة منين يجيو عاوتاني نشاركو معكم قبيلة. كما شفتوا العزاز الغاليين راه زوينة، وما نعرف واش زوينة ولا. دابا خالتي فاطمة ساكتيها معاهم، واش قلتي لهم بديعه وفؤاد جايين ولا؟ قالوا بديعه وفؤاد جايين. الله يكثر خيرك، الله يجعل ربي يوقف معاك تنتي ان شاء الله. الخميره باردة، واقيلا الخميره باردة كما بغات تكون خالتي فاطمة. واش حنا برانيين ولا؟ ساعتها شوفي كل نهار وسكون كتكوني احترافية في واحد الحاجة، واحد النهار ما كتكتبش كتضيع، وبعض المرات غير ما تسخن. هي راه زعما جاية زوينة خوتي، غير هي زعما ها انتوما العزاز عالية، هي زعما ما جاتنيش عالية كما موالفه، فهمتي؟ يعني مهزوزة للفوق. دابا خالتي فاطمة بديعه غير خصك باش تفهمي، هي تتبغي تكون فشفشه مولفه كتكون عالية، خصني تكون مسكوته طالعه في السما، تكون في الشاك بحال كبديع. هادشي اللي عطا الله، هادشي ما كاين حتى. وتبارك الله عليكم العزاز الغاليين ديال الحياة البسيطة، كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير وصحيحه جديدة خوتي. ايوا دابا جيت عند الميمه، ما سخيتيش بيا، انا هربت عليك البارح وانت جاية اليوم، وراك والزمان طويل. مرحبا. ايوا دابا العزاز حنا ان شاء الله غادي داتنا الميمه كاسكروط ان شاء الله، جبت لها شي حويجات ديالها كانوا بقاو عندي تمايا نسيتهم، انا راه هربت لك من السوق. دابا تجي ان شاء الله، دابا تولي ان شاء الله، غنرجع ان شاء الله، نرجع. تسمعينا غادي تشوفينا دوزنا بياضه لبسات غادي نسيمو كلينا درت فيديو، قلت لها دابا مشات، قلت لهم دابا مشات امي اللي كانت سمعتك غير سمعتيني، قلت لهم غير درت الغدا، قال لك فؤاد ريحه الغدا طالعه، قلت له هي انا تبكري درت الغدا، هي الاولى بديت فيها، لحقاش ملي كنقضي شي شغل كتكوني انت كديري الغدا وكاسكراطي. ودابا تبارك الله جاوكم ديك البونجات زوينين من فرشتوهم، قديتو الدويره الله في المتتبعين. هادشي ما كان خالتي فاطمة، ونتمنى والله شي حاجة احسن ما كاين. ربي يوقف معاكم ومعاهم ومع جميع المسلمين يا ربي، واللي كيدير شي حاجة الله يجعل سيدي ربي يجعله ميزان الحسنات يا سيدي يا ربي يا العزيز. والله الا ديروا يديكم مع يديها ان شاء الله باش حتى هي. الله يكبر بكم العزاز الغاليين، وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم وعلى ديك الكلمات الزوينة اللي كتقولوا في حقنا. والله القسم الا هذيك الكلمات اللي كتقولوا في حقنا هي اللي كتزيد تشجعنا، وهي اللي كتجعلنا نزيدوا معكم لقدام. هادشي ما كاين غلط فاطمة. الله يفضلكم العزاز الغاليين، حنا غنبقاو معكم ديما اليد في اليد، وتبارك الله عليكم. والله انا جاية حالفه في العرس، حنا كد ما تنقراو، انا غنشرب العرس. فهمتي خالتي فاطمة، حنا كد ما تنقراو دوك les commentaires الزوينين تيزيدوا يدعمونا والله، وتيزيدوا بينا القدام. كيفرحونا وكيشجعونا. هادشي ما كاين اخويا. ان شاء الله يا ربي، ونطلبوا من الله تعالى وتبارك هما معنا وحنا معاهم، والزمن طويل. هادشي ما كاين، هادشي ما كاين ان شاء الله. كل واحد يا سيدي ربي العزيز. امين يا ربي امين. شربي العصير بديع، خصني العصير، خصني العصير نبرد. بغيت عصير كي حنا النيت خالتي فاطمة تشعل فينا العافية في دوك البرارك، خصنا غير باش نطفيوها. لا ما بارد لا باش شي، ولكن الحمد لله الحمد لله على كل حال. هادشي ما كاين. كنصليو ونسكو في الله، كنقول يا ربي لما تسهل عليكم ويطيح فيكم قلوب الرحمة يا ربي. هادشي ما كاين. يحنوا عليكم ويديروا لكم شي دويره ان شاء الله، حتى نتوما تكونوا بالثلاجه وتكونوا بالضوء وتكونوا بالماء وتكونوا باي حاجة. ايوا الحمد لله هادشي اللي عطا الله ولدي، ما كاين بنادم قال هذاك حتى واحد ما خلق شي حاجة زاء عليه، كلها كلشي كيطلع قطرة بقطره حتى كيحمل الواد. هادشي ما كاين، خص غير شوية ديال الصبر، الصبر مفتاح. هادشي ما كاين. الحمد لله يا ربي. المشاهدين ربي يوقف معكم اولدي، والله يسعاونكم. الحمد لله دايرين يقيننا في الله وخوتنا العزاز ان شاء الله، ما خصنا ان شاء الله حتى حاجة بجهد الله ان شاء الله يا ربي. الحمد لله الحمد لله. الله يخليك. امين. الله يخليك. الله يعطيكم على خير. امين خالتي فاطمة، وسمحي لنا على الديرونجمون. لا مسموح ماشي مشكلة ولدي. ها هي مسكينه والله، حفصة وصفاء هما ما جاوش مساكن، صيفطات لهم حقهم. ها انتم الله يخلف عليها يا ربي، الله يخلف عليها. مساكن ديك كيقولوا وحنا هادو خوتي شريت tuyau من هنايا، عندي tuyau خاصر ديال الفرن، وقالت لي امي راه كيتباع حداهم هنا tuyau زوين، وهذا ال tuyau زوين احسن من هذاك. ايوا جيت اخوتي ديت هنايا 4 متر ان شاء الله، غندير الفران والفورنو. ان شاء الله البوطه بحول الله. الصغيرة ايوا الله نقسمو يسهل الامور. نقسمو على ثلاثة ان شاء الله. ديري متر ونص الفرن ومتر ونص الفران ومتر، وداك الشيء اللي غيشيط لك ديريه لديك الفرن ديال الارض. هذا كديريه غير البوطه الصغيرة. اه هي البوطه ايوا الصغيرة. صافي، ديري متر ونص متر ونص الاخرين اللي غتكون البوطه كبيرة، والاخرين ديري له. حتى الفران عندي غير بوطه هذاك ديال 400. ايوا ماشي مشكل، ماشي ما عنديش مشكل. بوطه ايوا خالتي كبيرة. فاطمه، نشوفوا ان شاء الله ساعة الخير الا سخر الله. علاش شي بوطه كبيرة السكر باش ملي كتخوى لي هذيك مع الحانوت الحوانت بعاد تبقى الاخرى. وراه كتبيعوه رخاص غير 60 درهم في السوق كيكونوا. 60 درهم خاويه. خاويه، 60 درهم خاويه. الا بغيتيها دابا وعند عامرة مول 2400. 2400، ويسهل الله انت هادشي وخذيها. ما كاين إن شاء خالتي الله. فاطمه، خليناك على خير، نتشوفوا ان شاء الله في ساعة الخير. على خير، الله الله يرحم والديك وسمحي لنا. على خير وسلموا على آمين. البنات. آمين. ديروا ما في ال coffre. صافي، نديرو في ال coffre ديال الموتور. ومن توصلوا صونيو عليا. ان شاء الله بحول الله خالتي فاطمه. يلا.